السلام عليكم لا كومونوتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم باش ندوي لكم على واحد لو دوكيومون كونطابل اللي هو تري امبورطون اللي هو لو بيلان. دونك لا سيونس ديال اليوم غنحاولوا ندويو على لو بيلان، نشرحوا كيفاش داير لا ديفينيسيون ديالو باردون ولا لوجيك ديال لو بيلان باش نقدروا نخدموا به. الوغ اول حاجه باش نقدروا نبداو هي لا ديفينيسيون ديال لو بيلان. دونك غناخذوا اون ديفينيسيون اللي هي تري كوني وتلقاوها في كاع لي سيت اللي قلب اللي كتقلبوا فيهم اولا في لي دوكيومون اللي كتقراو فيهم. Le bilan, c'est un document de synthèse qui décrit la situation patrimoniale de l'entreprise pour la période déterminée, d'accord, ou pour la date déterminée. Je nous connais un document de synthèse. في la comptabilité عندنا خمسة اللي ديال لي دوكيومون دو سانتيز اللي معروفين بزاف ومشهورين، واشهرهم هو لو بيلان و لو سي بي سي ولا لو كونت دي برودوي اي شارج. تو سامبلومون دوكيومون دو سانتيز كنعنيو بيه الدوكيومون اللي كيعطي واحد الموجز او واحد الخلاصه على لاكتيفيتي ديال لونتربريز، حيت هاد لي دوكيومون دو سانتيز كنديروهم في الاخر ديال ليكزارسيس كونطابل اللي هو عام باش كيعطيونا سانتيز يعني خلاصه على ديال داك ليكزارسيس وديك المده الزمنيه ديال العام اشنو درنا فيها. دونك لو بيلان بدوره هو سي ان دوكيومون دو سانتيز كيجي كيعطينا خلاصه ديال الشركه في ديك المده ديال العام، غير هو كل دوكيومون دو سانتيز مختص في واحد الحاجه. لو بيلان مختص في لا سيتوياسيون باتريمونيال ديال لونتربريز. اش كنعني في لا سيتوياسيون باتريمونيال؟ كنعني بها تو سامبلومون الممتلكات ديال الشركه، لو جات من لو باتريمون، باتريمونيال جات من لو باتريمون اللي هو الممتلكات ديال الشركه. يعني لو بيلان كيجي كيعطينا واحد الخلاصه ديال الممتلكات ديال الشركه، يعني هاد الشركه اشنو عندها في واحد لا دات بريسيز او لا ديتيرميني اللي هي في لا فان ديال العام. دونك دابا غنخليكم مع لو تابلو اكسل اللي قديت فيه لو بيلان ونحاولوا نشرحوا لا لوجيك ديالته علاش بالضبط هو داير بحال هكذاك وكيفاش نقدروا نخدموا به بواحد الطريقه اللي هي سهله. Alors voilà un petit exemple ديال لو بيلان اللي خدمت عليه في ليكسل وحاولت نجمع فيه كاع لي كونت اللي كنخدموا بزاف في لو بلان كونطابل، يعني بيان سور في لو بلان كونطابل في لا بارتي ديال لو بيلان اللي هي من 1 حتى 5. الوغ اول حاجه غادي نلاحظوا هو ان هذا لو بيلان هذا كيتقسم لجوج ديال لي بارتي برينسيبال، داكور، اللي هما لو باسيف و لاكتيف. اول معلومه خاص الواحد يدخلها لراسو هو وقت ما كيسمع باسيف لو بيلان اللي هو هذا كامل، اللي هو هذا بيان سور كامل، فوالا راه فين كنسمع باسيف كندوي فورسيمون على لي ريسورس، يعني المصادر، يعني المصادر ديال الفلوس ديال هاد الشركه منين كيدخلوا هاد الفلوس اللي كتخدم هي في الخدمه ديالتها باش كتشري السلعه باش كدير حوايج اخرين اتسيتيرا. دونك هاد لا بارتي هادي ديال لو باسيف هي اللي كنلقاو فيها جميع المصادر ديال الفلوس ومنين كيجيونا دوك الفلوس للشركه. لا بارتي ديال لاكتيف هو كنعنيو بها تو سامبلومون هاد الفلوس هادو اللي كاينين باسيف فين كنخسروهم، فين كنمشيو لينا، يعني خديت الفلوس من بزاف ديال المصادر، اشنو درت بدوك الفلوس، اشنو شريت بهم، اشنو انفيستيت بهم، اشنو زدت بهم في الشركه، كنلقاوها في هاد لابارتي هادي. داكشي علاش في الاخر كيقول لك ضروري في لو بيلون خاص تلقى ليكيفالونس او لا ليغاليتي باردون، يعني تلقى لاكتيف كيساوي الباسيف. هادشي كيعني بان كاع لي ريسورس اللي عندك اللي جمعتيهم راه خسرتيهم كلهم في لاكتيف ديالك وكيعطيك ليكيليبر في الاخر. في لاكاز ديال لو باسيف وديال لاكتيف كنلقاو عندنا الحوايج اللي دوينا عليهم في لا ديرنيير فيديو اللي هما لي ماس او لا لي كلاس، داكور. دونك فوالا لا بروميير كلاس اللي عندي في لو بيلان او في لو بلان كونطابل، فوالا لا دوزيام، فوالا لا تروازيام، فوالا لا كاتريام اي فوالا لا سانكيام. هنا بيان سور لا تريزوري هي رقم 5 وكتقسم لجوج، لا تريزوري اكتيف لا تريزوري باسيف. باش كنعقلوا عليهم بالضبط كيفاش كاين الترتيب ديالهم، راه الا جينا نشوف 1 2 3 4 5 راه بحال اللي درت رقم 5 بلا سوري، ردوا معايا البال، فوالا رقم 5 وهما اصلا 5 ديال لي كلاس او 5 ديال لي ماس، 1 2 3 4 5. الاولانيه بيان سور الفينانسمون بيرمانون، الثانيه هي لاكتيف ايموبيليزي، الثالثه هي لاكتيف سيركولون، لو باسيف سيركولون، لا تريزوري باسيف واكتيف كيكونوا في 5 بجوج. هنا الا جينا ندخلوا لو باسيف حيت هو اول حاجه باش غادي نبداو، داكوغ، اللي هما لي ريسورس. هاد لي ريسورس ديالنا كيتقسموا لنا 3 ديال الانواع ديال لي ريسورس. الفرق ما بين هاد الانواع نبداو بعدا بسمياتهم، كاين عندنا لو فينانسمون بيرمانون، كاين عندنا لو باسيف سيركولون، وكاين عندنا لا تريزوري باسيف. هادو كلهم كاينين في لو باسيف، هادو كلهم انواع ديال المصادر ديال الموارد ديال الفلوس اللي كيكونوا في الشركه. الفرق بيناتهم تو سامبلومون هو نقدروا نقولوا المده الزمنيه، داكور. باغ اكزومبل لي فينانسمون بيرمانون هادو تمويلات اللي كيكونوا نقدروا نقولوا دائمه، كيكونوا في وسط الشركه لواحد المده طويله، لو لون تيرم، يعني كثار من عام، ماشي غدوز عام وغنمشيو ما غاديش نلقاوهم غنلقاو راسنا ساليناهم، لا،
ما يمكنش، حيت هادو داروا باش انهم يبقاو في الشركه لواحد المده طويله. ونقدروا نقولوا ان هاد الفينونسمون بيرمانون هما الاساس او الاساس ديال الشركه، هما علاش كتبازي الشركه، هما علاش هما الركيزه الاولى ديال الشركه. علاش؟ حيت هما موارد ماليه مهمه اللي كيبقاو في الشركه لمده طويله. كنهبطوا لتحت لو باسيف سيركولون، جايين سميتو بين سيركولون، شي حاجه اللي ما كتبقاش بزاف، يعني كاينه في لو كور تيرم، يعني كنخدموا بها شويه ابري صافي كتسالي، كتعاود تجي واحده اخرى كتعاود تسالي اتسيتيرا. كنهبطوا لا تريزوري باسيف، هذه دغيا كتسالي. هاد النوع ديال الفلوس يعني بالطبيعه ديالتهم ما يمكنش يبقاو عندنا في الشركه لواحد المده طويله. هنا غادي نبداو في اول نوع ديال لي ريسورس اللي عندنا، اللي بيان سور ديما في لو باسيف اللي هو الفينونسمون بيرمانون. فين كنسمع فينونسمون بيرمانون كنعاود نركز انهم موارد ديال الفلوس اللي هما كيبقاو ا لون تيرم في لونتربريز، يعني لواحد المدى بعيد او لا طويل. هنا كنلقاو فيهم بزاف ديال الانواع، حيت الشركه بيان سور فينا تبغي تمول راسها من واحد المصادر اللي هما دائمه، ما يكونش غير واحد المصدر، كيكونوا مصادر كثار. اول مصدر اللي معروف ومشهور هما لي كابيتو بروبر. اش كنعني بلي كابيتو بروبر؟ هما الفلوس اللي كيجيبوا لنا الناس اللي اسسوا لنا الشركه في النهار الاول. هادو هما الحصص ديالهم اللي جابوا. مثلا انا وربعه ديال الناس اخرين صحابي بغينا نديروا شركه، النهار الاول كنقولوا فوالا انا عندي القد والقد، انت عندك القد والقد. هادوك هما لي كابيتو بروبر، هما اول حاجه باش كنبدا في الفلوس ديال الشركه. ثاني حاجه اللي كاينه في الفينونسمون بيرمانون هما لي كابيتو بروبر اسيميلي، حتى هما عباره على رؤوس اموال، ولكن هادو اسيميلي بحال نقدر نعطي مثال ديال لي سيبفونسيون اللي كتعطينا الدوله او الاعانات اللي كتعطي الدوله. حتى هما كيكونوا موارد ديال الفلوس اللي هما دائمه، حيت نهار الدوله كتعطي لواحد لونتربريز اعانه، ما يمكنش ديك لونتربريز تشد ديك الاعانه وتخسرها في 3 شهور في 4 شهور او في عام، راه كتبقى عندها واحد المده طويله. ثالث نوع اللي عندنا في الفينونسمون بيرمانون او اللي ديما كنأكد عليهم اللي هما الموارد اللي المده تاعهم طويله، هما لا ديت دو فينونسمون. لا ديت هما القروض دو فينونسمون، غير هما هاد القروض هادو اللي هما اللي كناخذهم عند البنكه باغ اكزومبل. هاد القروض النوعيه تاعتهم كتكون المده ديالهم طويله، شي حاجه اللي منطقيه. علاش انا كندوي في الفينونسمون بيرمانون؟ المده ديالهم طويله، يعني انا الشركه كيخصوها فلوس، كتمشي عند البنكه كتاخذ فلوس، ولكن امتى كنحطوا دوك الفلوس هنايا؟ الا كانت المده ديالهم اكثر من عام. علاش؟ حيت كندوي على الفينونسمون بيرمانون. النوع الرابع اللي عندنا الفينونسمون بيرمانون هما لي كونت دو ليزون دي زيتابليسمون على دي لا سوكورسال. اش كنعني بهاد لي كونت دو ليزون؟ تو سامبلومون هنا كندوي على النوع ديال الشركات اللي كيكونوا عندهم دي سوسيتي مير، يعني كتلقى واحد الشركه عالميه ودايره لي فيليال تاعها ولا لي زاجونس ديالها مثلا في بلدان اخرين. هذيك الشركه الام كتبغي تعطي لدوك الشركات الاخرين ديالها الصغار شويه ديال الفلوس باش كتحاول تحركهم. هنا فين كتحط دوك الفلوس. وبيان سور هما كنعتبرهم دي فينونسمون بيرمانون، اللي تمويلات اللي هما كيكونوا المده الزمنيه ديالهم كتكون طويله، ماشي غير غادي نجيو غنساليوهم في عام او لا في اقل من عام. النوع الخامس ونقدروا نقول الاخير ديال لي فينونسمون بيرمانون هما لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف. اش كنعيطو سامبلومون بلي زيكار دو كونفيرسيون باسيف؟ مثلا اكزومبل بسيط، فين كنكون انايا كنتعامل، انا شركه كندير ليكسبورطاسيون لامبورطاسيون، يعني كنبيع وكنشري على برا. الوغ انايا واحد المره بغيت نبيع السلعه ديالي لواحد الكليون اللي عندي على برا مثلا في فرنسا. الوغ دوا معايا، دار معايا السلعه اللي بغا، دار معايا لا كونتيتي اللي بغا، درنا لو بري. الوغ حددنا الثمن باغ اكزومبل كان هو 5000 اورو مثلا. هاد 5000 اورو داك النهار اللي سنيت معاه باغ اكزومبل سوا ديزون كونطرا ولا صيفط ليه لا فاكتور، 5000 اورو كانت كتسوى، او لا اورو واحد كان كيسوى مثلا 10 دراهم فاصله 5. ولكن النهار بغيت نخلص داك السيد لقيت بان داك الاورو ما بقاش كيسوى 10 دراهم فاصله 5، لقيت ولا كيسوى غير 10 دراهم. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان داك السيد انا كنت في الاول لو انني غنخلصو بلو طو ديال 10 دراهم فاصله 5 غنخلصو فلوس كثار، ولكن ولا لو طو دو شونج ديال لورو كيسوى 10 دراهم، يعني ان لو كور ديال لورو هبط، يعني انني انا ما باقيش غنخلصو فلوس كثار، غنخلصو قل. ومادام غنخلصو قل فديك لا ديفيرونس حتى هي كنعتبروها ريسورس، كنعتبروها مورد. حيت هنا في لا كونطابيليتي خصنا ديما نمشيو بواحد لو برينسيپ، اي حاجه ما خسرتيهاش ولا ما حركتيهاش راه بالنسبه لك انت راه مورد هذاك ديال الفلوس تقدر تخدم به. النوع الثاني في الفينونسمون اللي عندنا اللي ديما في لي ريسورس في لو باسيف هو لو باسيف سيركولون. كما قلت لكم واش حاجه اللي ما كتبقاش بزاف، كتمشي دغيا. اول نوع فيها هما لي ديت ديال لو باسيف سيركولون. اشنو كيعني هنا بلي ديت ديال لو باسيف سيركولون؟ تو سامبلومون هما الناس اللي كيتسالوا الشركه، ولكن النوعيه ديال هاد الناس اللي كيتسالوا الشركه ماشي بحال البنكه اللي انايا مسلفاني اكثر من عام. هاد النوع ديال الناس اللي كاين هنايا المده اللي غيصبروا عليا فيها كتكون قليله، ما غتفوت لياش عام. اول مثال فيهم هو الفورنيسور.
لان واحد الحاجه خصكم تفهموها، الشركه ملي كتعامل مع الفورنيسور ديالها راه قليل الشركات اللي كيخلصوا لي فورنيسور سور بلاص، يعني كيعطيني السلعه كنخلصوا. غالبا لي فورنيسور كيعطيو واحد لو ديلي ديال 3 4 موا للشركات. داكور، داكشي علاش هنايا كنحطوا الفورنيسور هنايا. علاش كنعتبروه، يعني غطرحوا واحد السؤال من البديهيات انه تطرح، يعني علاش انا فورنيسور كيتسالني غنحطو في البلاصه ديال لي ريسورس، شي حاجه اللي نورمال. علاش؟ حيت كما قلت لكم فلوس اللي باقي ما خلصتهمش او اللي باقي ما خدمتهمش راه كيتعتبروا في لا كونطابيلتي اون ريسورس، يعني مصدر ديال الفلوس اللي باقي كاين عندي. بويسكو الفورنيسور باقي انا ما خلصتوش، دوك فلوس اللي باقي ما عطيتهمش ليه نقدر ندير بهم حوايج اخرين، داكشي علاش كنعتبروه ريسورس. نقدر نزيدو هنايا في هاد لي ديت دو باسيف سيركولون واحد النوع اخر ديال لي ديت اللي هما ليطا اولا الدوله. الدوله اللي كتكون كتسالني مثلا لي زامبو، كتسالني لا تي في باقي ما خلصتهاش ليها، كنحطوها في هاد لا بارتي هادي في لو باسيف. علاش كنحطوها في لا بارتي ديال لو باسيف سيركولون؟ حيت الدوله ما يمكنش غتصبر عليا عام، ما نقدرش نحطها هنايا، صبرت عليا عام راه يعني غيوقعوا لي مشاكل معاها. الدوله كتصبر عليك واحد كيلكو موا اولا ماشي حتى كيلكو موا، يعني كيكونوا واحد دي بيريود اللي معروفين في لا فيسكاليتي اللي كيتخلصوا فيهم كاع الضرائب ولا تي في. داكشي علاش كتحط الدوله حتى هي هنايا. هنا في هاد لي ديت دو باسيف سيركولون نقدروا نزيدوا واحد النوع اخر اللي هو لي كليون. يعني يقدر الكليان يكون كيتسالني كيفاش درت معاه بلي غنصيفط ليه واحد السلعه، ولكن عطاني هو واحد لافونس وانا باقي ما صيفطليش السلعه، دونك سي نورمال ان داك السيد راه كيتسالني. دونك هادو كلهم كيتحطوا في لي ديت دو باسيف سيركولون. النوع الثاني اللي عندي في لو باسيف سيركولون، وكنعاود نركز ونأكد على ان لو باسيف سيركولون راه هما الموارد اللي المده ديالهم كتكون قليله، ما يمكنش غيبقى عندي في الشركه اكثر من عام. عندي اوتر بروفيزيون بور ريسك اي شارج، بي ار سي يعني بور ريسك اي شارج. اش كيعني بالبروفيزيون؟ ما غاديش نشرحهم اون ديتاي لانه كور اخر. البروفيزيون هما التوقعات، هذه واحد لا بوسيبيليتي كتعطيها لا كونطابيليتي للشركه انها ديرها. يعني فين انت كتعرف راسك بان راه جايه هذا لواحد الظرف زمني او لواحد لو ريسك، واحد الخطر جايك في المستقبل تقدر تخسر منه، هنا لا كونطابيليتي كتعطيك الحق انك دير دي بروفيزيون توقعات، وبحال نقدروا باش نبسطوها كتاخذ واحد شويه فلوس من فلوسك وكتحطهم ابار باش نهار كيجي داك المشكل كتلقى راسك ديجا جامع شويه ديال الفلوس. هاد النوع ديال لي بروفيزيون اللي كنحطو هنايا كيكونوا بور ريسك اي شارج، كيكونوا ا كور تيرم، يعني شي حاجه اللي قليله. كاين واحد النوع اخر ديال لي بروفيزيون كيكون هنايا ا لون تيرم، هادو سي اوتر شوز غادي نديفلوبوهم من بعد ندوي على البروفيزيون. النوع الثالث في الباسيف سيركولون اللي هو لي كار دو كونفيرسيون باسيف. هاد لي كار دو كونفيرسيون باسيف اللي كاين هنايا راه ماشي هو هذا اللي كاين هنايا، هذا كندوي على شي حوايج اللي هما كاينين في لو لون تيرم، هادو كندوي على شي حوايج في لي كار دو كونفيرسيون اللي هما كاينين في لو كور تيرم، يعني في شي حاجه اللي قليله. هنا النوع الاخير اللي عندنا في لي ريسورس ديالنا او في الباسيف اللي هما لا تريزوري باسيف. هنايا هنايا ولا باردون لا دوري ديال هاد لا كلاس هادي كتكون فريمون واحد لا دوري اللي قليله بزاف، ما كتكونش كثيره بارابور لهادي وبارابور لهادي، يعني فوق تما كنهبطوا كنلقاو لا دوري كتهبط. دونك هنا في لا تريزوري باسيف تو سامبلومون كندوي على بعض التسهيلات اللي كتعطيهم البنكه للشركه باش تمول لاكتيفيتي ديالتها الا ما عندهاش فلوس كافيين. ونقدروا ندويو على اشهر مثال اللي هو لو ديكوفير بانكير. لو ديكوفير بانكير تو سامبلومون هو منين باغ اكزومبل الشركه ما كيكونوش عندها الفلوس الكافيين في واحد لا دات باش انها تبيي لي شارج ديالها، هنا كتعامل مع البنكه ديالتها كتسمح لها انها دير واحد لو ديكوفير بانكير، يعني انها تخدم فلوس من البنكه واخا هي ما عندهاش الفلوس في الكونت، بين ما تخلص لي شارج تاعها ويخلصوا على الكليون ديك الساعه تعاود ترد البنكه. بيان سور في هذا النوع ديال الديكوفير بانكير ما كيكونش لواحد المده طويله، ما يمكنش البنكه تبقى صابره عليك في ديكوفير بانكير لمده عام او لا، يعني كيكون المده ديالو قليله غير بين ما الكليون يخلصوا لا بنك و ابري باردون غير بين ما لي كليون يخلصوا لونتربريز باش بدورها تخلص لا بنك. هنا غادي نمشيو لا دوزيام بارتي ديال لو بيلون اللي هي لاكتيف. لاكتيف هنا كما قلت لكم فين هاد لي ريسورس اللي عندنا، الفلوس اللي عندنا هنا فين كيمشيو تو سامبلومون، اولا لي زومبلوا اولا دوك المصادر ديال الفلوس فين بلاصه كنحطوهم. اول حاجه باش غادي نبداو هو لاكتيف ايموبيليزي. دونك شنو كيعنيو بلاكتيف ايموبيليزي؟ لاكتيف ايموبيليزي كنلقاو فيه في الداخل سكون نابيل لي انفستيسمون ديال لونتربريز، يعني شي حوايج اللي فريمون كيكوتيو الفلوس، عندهم واحد القيمه شراتهم الشركه بفلوس اللي ما نسميوهمش دي شارج، يعني ماشي شي حاجه اللي خسرت فيها لونتربريز، ولكن سو سون دي انفستيسمون استثمارات. علاش؟ حنا فين كتشوفهم الشركه كيعاونوها باش انها كترفع بالمستوى ديال لا برودكسيون تاعها، من المستوى ديال لا برودكسيون ديالها ومن الاداء ديالها، داكشي كنحطهم في لاكتيف ايموبيليزي.
اول نوع عندي في لاكتيف ايموبيليزي هو لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. اشنو كنعني بلي زيموبيليزاسيون اون نون فالور او لي زاكتيف فيكتيف؟ هما واحد لي زيموبيليزاسيون اللي ما بقاوش عندهم قيمه. اشنو هما دوك لي فري او الفلوس اللي خسرت الشركه في الاول فين يلاه كانت بغات دير لا كرياسيون ديالها، او لا فين حنا يلاه بغينا ناسسوا الشركه ديالنا راه خسرنا بزاف ديال لي شارج. دونك هنا فين كيتحطوا هما نورمالمون الا جينا نشوفوا راه ما عندهمش حتى شي قيمه واصلا ما بقاوش، لان كتكون لامورتيسمون ديالهم اونتر 3 و 5 ans دونك كيكونوا ديجا سالاو. ولكن لا كونطابيليتي كتعطيك الحق انك تحطهم هنايا بويسكو ديجا خسرتيهم. ثاني نوع ديال لي زيموبيليزاسيون كيكونوا عندنا هما لي زيموبيليزاسيون انكوربوري. هما واحد لي زيموبيليزاسيون اللي عندهم واحد لا فالور كبيره وسط لونتربريز، بحالاش مثلا بحال لو فون كوميرسيال او ما نسميه الاصل التجاري. نقدروا نزيد واحد النوع اخر في لي زيموبيليزاسيون انكوربوري اللي هما لي بروفي. مثلا انايا عندي واحد الشركه ديال الدواء، اخترعت واحد الدواء جديد، دونك ديك براءه الاختراع راه كتدخل في لي زيموبيليزاسيون انكوربوري. النوع الثالث اللي عندنا في لاكتيف ايموبيليزي هما لي زيموبيليزاسيون كوربوريل، يعني اي حاجه ملموسه كنشوفها وسط الشركه. الا دخلتو في لو بلون كونطابل لي زيموبيليزاسيون كوربوريل راكتلقى فيهم بزاف ديال الانواع. كاين عندنا الماتيريال ترونسبور، ماتيريال انفورماتيك، ماتيريال اوتياج، باغ اكزومبل لي ماشين اللي كنخدموا بهم، لو تيران، الباتيمون اللي كاين عندنا فيه الشركه اتسيتيرا. دونك اي حاجه اللي ملموسه عندها واحد لو كور كتحط في لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. هنا اخر نوع عندي في لاكتيف ايموبيليزي هما لي زيموبيليزاسيون فينانسيير. اشنو هما لي زيموبيليزاسيون فينانسيير؟ هما النوع ديال لي زيموبيليزاسيون اللي عند وسط الشركه واللي الاصل او النوعيه ديالهم فلوس، هما مال، هما عباره على فلوس، فوالا يعني شي حاجه فينانسيير. مثال هما لي تيتر دو بارتيسيباسيون او بمفهوم اخر لي زاكسيون. نزيدو نشرحوا لي هما الاسهم. مثلا الشركه ديالتي درنا فلوس مزيان هذا العام هذا، بغينا نانفيستيو، دونك كناخذ دوك الفلوس كنمشيو مثلا كنشرو بهم الاسهم ديال شي شركه. هادوك سون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير. ثاني اليمون اللي عندي في لاكتيف هو لاكتيف سيركولون. لاكتيف سيركولون راه من سميتو باين شي حاجه اللي كتكون سيركولونت، يعني يعني كنداولوها في لونتربريز ما كتبقاش كتدخل كتخرج. اول نوع عندي فيه هو لو ستوك او لا لي ستوك، حيت لو ستوك فيه لي ستوك فيهم انواع. لي ستوك تو سامبلومون هو الستوك اللي كنحط فيه لا مارشانديز، يعني انا كنصنع او لا كنشري سلعه او لا دونك داكشي كلشي اللي كنشري كنكون حاطو في واحد الستوك. هذاك لو ستوك هو كيتحط في لاكتيف سيركولون. علاش انا كنحطو في لاكتيف سيركولون؟ حيت هو عباره على واحد الحاجه اللي ما كتبقاش في الشركه لمده طويله. ما يمكنش واحد الستوك غيبقى عندي عامين 3 سنين، راه غنخدم غيبقى عندي كيلكو جور شهر ماكسيموم غنخدمو ولا غنخرجو باش نخدمو باش نصنع البرودوي تاعي باش نصيفطو نبيعو للكليان. لا ميم شوز باغ اكزومبل في لو ستوك ديال البرودوي فيني، يعني انا صنعت البرودوي ديالي ساليتو كنحطو في لو ستوك اون اتوندون نقادو في الكميوات، ما يبقاش عندي في الشركه لمده عام او لا ديما، راه اون فوا غادي توصلوا لقيتو فيه تباع غادي نخرجو. داكشي كنحطو في لاكتيف سيركولون. هادو كلهم سون دي زيليمون اللي ما كيبقاوش عندي بزاف في لونتربريز. النوع الثاني في لاكتيف سيركولون هما لي كريونس دو لاكتيف سيركولون. شنو كنعني بهم؟ تو سامبلومون هنا فين كنسمعوا كريونس يعني الناس اللي كتسالهم الشركه، ماشي هما اللي كيتسالونا، حنا اللي كنسالوهم كشركه. بحالاش مثلا بحال كليان صيفط لي السلعه ولكن باقي ما خلصنيش. النوع الثالث اللي نقدروا ندويو عليه في لاكتيف سيركولون هما لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. وهنا يفو فيغ اتونسيون ان بزاف ديال الطلبه كيخلطوا ما بين لي تيتر اي فالور دو بلاسمون مع لي تيتر دو بارتيسيباسيون لي زاكسيون. شنو الفرق بيناتهم؟ هادو المده ديالهم طويله، هادو المده ديالهم نقدروا نقولوا قصيره. هذا الفرق الاول. الفرق الثاني اللي كندويو عليه هو ان هادو فين كنشري واحد لاكسيون او السهم، الهدف الاساسي ديالي كيكون هو ان ديك الشركه اللي شريت فيها السهم غنبغي نشارك في التسيير ديالها، في لا جيستيون ديالها. حيت ديك الشركه باغ اكزومبل عجباتني، معروفه في السوق، عندي فلوس شريت الاسهم تاعها باش ندخل حتى انا في الاداره ديالها ونساهم في التسيير ديالها. باغ كونطخ هنا لي تيتر دو بلاسمون على لي تيتر اي فالور دو بلاسمون لا، ماشي الهدف ديالي انني نسير، الهدف ديالي انني نشريهم اون فوا كيتزاد لهم الثمن او لا كنبيعهم، يعني هنا هدف ربحي منهم. هنا نقدر نقول ماشي هدف ربحي، داكشي علاش هذاك كنعتبروه انفستيسمون. هنا النوع الرابع هو لي كارت دو كونفرسيون. غير هاد المره غادي يكون عندي اكتيف ماشي باسيف. هنا ديك المعامله اللي درت مع داك السيد اللي على برا ربحت منها انايا، هنا لو كونترير ديال هذه الضد ديالها. بلاص ما يولي الاورو كيدير 10 دراهم اللي كان كيدير 10 دراهم و5 يهبط، لا غيولي كيدير 11 درهم مثلا، يعني غنلقى راسي يعني غنخلص ليه كثار من داكشي نورمالمون اللي كندير معاه في لا فاكتور. دونك كنحطوها هنايا في لاكتيف سيركولو. اي بيان سور اخر حاجه عندي في لاكتيف هي لا تريزوري اكتيف. لا تريزوري اكتيف تو سامبلومون هنا كندوي على الفلوس اللي كاين عندي في البنكه او لا في لاكيس.
سي كو في اغلبيه ديال الاوقات في لي دوكيومون ديال لو بيلون اللي كنخدموا بهم كنلقاو عندنا ان موان 1 وكنلقى عندنا ان لا ميم شوز في لو باسيف. ان موان 1 تو سامبلومون كنعني بها العام اللي فات، لي دوني ديال العام اللي فات. ان هما لي دوني ديال هذا العام هذا. فاش كينفعونا هاد الجوج علاش كنحطوهم؟ حيت المسيرين ديال الشركه بحال باغ اكزومبل الكونطابل، بحال الديريكتور، بحال الديريكتور ادمينستراتيف اي فينونسي الوظاف، كيبغيو يعرفوا لا بيرفورمانس الاداء ديال الشركه كيفاش داير، واش من العام اللي فات لهذا العام زادت شي حاجه، تنقصت شي حاجه، اشنو تغير. فكاش كيحطوا العام اللي فات وهذا العام. كاين اللي كيوصل يعني الحال انه يزيد كاع موان 2 يعني العام الاخر، يعني كيدير 3 سنين كيحطهم قدامه باش كيشوف تو سامبلومون ليفولوسيون التطور ديال الشركه ديالو كيفاش غادي. اوتر شوز اللي هي تري امبورطونت باش نزيدو نفهموا لا لوجيك ديال هذا لو بيلون هذا وكيفاش جات تحط بهذه الطريقه بالضبط، اللي هي عندها واحد لا غيزون، واحد لا لوجيك من موراها. نبداو بلو باسيف. علاش لو باسيف بالضبط؟ شي حتى فينانسمون بيرمانون هادو هنايا باسيف هو بيان سور كندويو على المده الزمنيه، مي اوسي كندويو على واحد الحاجه كتسمى ليكزيجيبيليتي. يعني كيفاش نقدروا نشرحوا ليكزيجيبيليتي؟ هي الضروره ديال ان هاد الفلوس خاصهم يرجعوا. الا جينا نشوفوا من هنايا حتى لتحت غنلقاو بان ليكزيجيبيليتي غداو كتزاد. كيفاش غداو كتزاد؟ غنشرح لكم. لي كابيتو بروبر واش ضروري خاصنا نعطوهم للناس ديالهم نردوهم ليهم؟ الجواب ولا، حيت دوك الناس اصلا هما مالين الشركه جاو حطوا الكابيتال ديالهم علاش؟ باش ياسسوا الشركه، باش بزاف د الحوايج. لي كابيتو بروبر اسيميلي اللي هما لي سوبفونسيون باغ اكزومبل ديال الدوله. واش الدوله غتجي عندك تقول لك رد لي فلوسي؟ بيان سور كو نو، سا سوفي انها تشوف دوك الفلوس خسرتهم في بلايص مزيانين وديفلوبيتي بهم ليكونومي وراك غادي بهم مزيان. ديت دو فينونسمون الا خديت ان كريدي كبير عند البنكه ما تقولش البنكه اجي العام الجاي ردوا لي ولا من الشهر، بيان سور كتكون 5 سنين 4 سنين فوالا. وحنا غاديين كنهبطوا فين غنوصلوا لهنايا. لي ديت ديال باسيف سيركيلو مثلا الفورنيسور ما غاديش يصبر علينا اكثر من 3 شهور مثلا. يعني لو دوغري ديال ليكزيجيبيليتي هنا كيتزاد، ماشي بحال هادو هنا لا، هنا خص ترد ليه فلوسو وكنبقاو غاديين. اللي هو لو بلو اكزيجيبل هما هادو، يعني كدير معاك البنكه واحد المده محدده اللي كتكون 20 جور 1 موا باش ترد ليها فلوسها. هذه هي لوجيك ديال الترتيب ديال هاد لو باسيف، يعني من لو موان اكزيجيبل حتى لو بلو اكزيجيبل. هنا لا ميم شوز في لاكتيف، تا هو الطريقه باش محطوط بواحد الطريقه اللي هي لوجيك او اونشيني. غير هنا كندوي على من لو موان ليكيد لو بلو ليكيد. اش كنعني بلا ليكيديتي؟ هي السيوله، يعني فين شي حاجه غنردها ليكيد، يعني مثلا واحد لو بيسي انا كاين عندي بغيت نردو ليكيد يعني غنردو السيوله، يعني غنمشي نبيعو. هنا كندويو على من لو موان ليكيد لو بلو ليكيد. لي زيمبوليزاسيون اون نون فالور، حنا نخليو هاد ليكزومبل نبداو بلي زيمبوليزاسيون باغ اكزومبل انكوربوريل. الا بغيت نبيع لو فون كوميرسيال، لو فون دو كوميرس ديالي، راه ما نقدرش نبيعو مثلا من هنا لغدا. مثلا الشركه واقفه على الفلوس دابا وباغا تبيع شي حاجه عندها في لاكتيف، لي زيليمون اللي غتلقاهم صعيب انهم يتحولوا لفلوس دغيا هما هادو، لانهم كوربوريل ماشي غير اجي وبيع كاميو دغيا. خاصك تمشي تقلب على السمسار اولا تخرج انت للمارشي تقلب على اللي غيشري، خاصك تفهم معاه، خاصك تكاتب معاه اتسيتيرا، يعني كيبغيو الوقت. باغ كونطخ هادو لا، لو طو ولا لو دوغري ديال لا ليكيدي ديالهم كيكون شويه طالع على هادو. لو ستوك نقدر نبيعو لان اصلا هو غادي يتباع، لي كريونس غادي يطردوا ليا، لي تيتر اي فالور دو بلاسمون فوق ما بغيت نبيعهم غادي نبيعهم في المارشي ديالهم اتسيتيرا. ولكن لي لو بلو ليكيد واللي هما اصلا النوعيه ديالهم ليكيد سيوله هما الفلوس اللي عندي في لا بنك وفي لا كاس. دونك هنايا في لاكتيف كنلقى بان مرتبين من لو موان ليكيد لو بلو ليكيد. في لو باسيف عندي من لو موان اكزيجيبل لو بلو اكزيجيبل. الوغ وصلنا لفان ديال الفيديو ديالتنا، نتمنى نكون فدتكم شويه وفهمتوا معايا لو بيلون ولا لوجيك ديالتو كيفاش نقدروا نخدموا به، ونلقاكم ان شاء الله في الفيديو الجايه.